واحد المشكل اللي ولينا تنشوفو بكثرة في الكابيني ديالنا هما الناس اللي تيتشكاو بواحد الصريف ديال الأسنان، هو كما تنقولوا بالدارجة ديالنا تيغزو في سنانهم اللي تيكونوا ناعسين. دونك هذا المشكل ما تنعرفوش بالضبط شنو هو السبب ديالو. بعض الخطرات تنقولوا بأن تيكون ناتج على لو ستريس، تيكون الواحد تيعيش واحد لا بيريود ديال الستريس كبيرة، ولكن هاد المشكل اللي تنعرفوه هو بأن تيجي من واحد العضلات ديال الفك اللي تيكونوا مكريسبين بزاف. دونك العلاج ديالو بالنسبه للعلاج اللي تنديرو واحد لي غوتيير، بالنسبه لواحد لي غوتيير دو ريلاكساسيون اللي تيبدا يبات بهم لو باسيون بهم واحد على مده ديال واحد 3 شهور باش يلاه يحس بواحد التحسن ديال الحاله ديالو.